الله ما شاء الله تبارك الله. سبحان الله الرجل عنده انه يصير بينكم يلا كلها بيض ما شاء الله تبارك الله. شوف البرد شوف ما شاء الله. الله يجعلها خير خير وبركه. الناس كلهم تحت التدريب طايحين على سياراتهم ما شاء الله تبارك الله. الان الجزيره الحنائيه الله تبارك الله يجعل الامطار خير وبركه ما شاء الله. شوف الربيع ما شاء الله تبارك الله. لا اله الا الله يعطيه خير وبركه ما شاء الله ما شاء الله. شوف البرد شوف البرد يركض ما شاء الله. تبارك الله. هذه وردية ما شاء الله.